نشكر الشعب الجزائري الوقفة تاعهم اللي جاوا المقابلة هذه وساندوا الفريقين، سواء الفريق الجزائري للاعبين سابقين ولا الجمهورية الشقيقة جمهورية الصحراء الغربيه. بالمناسبة نشكرهم، نهنيهم على التاسيس تاعهم، تاريخ التاسيس تاعهم الاسبوع هذا. وهذه كانت مقابله استعراضيه باش استعراضيه ورياضيه، اما باش يفهموا باللي احنا نساندوا القضايا المسلمين ولا قضايا العرب، وان شاء الله لما لا ان شاء الله يقتدوا بهذه المقابلة جميع العرب، خاصة انه انا شعب واحد. وما يخفالكش انه تكلمنا بعض اللاعبين تاع جمهورية الصحراء الغربية، قلنا لهم راكم في البلد الاول ماشي البلد الثاني، مرحبا بهم في اي وقت. وبالك هذه المباراة الثانية اللي قامت بها الجزائر اللي عندها بالك 4 سنوات ولا 6 سنوات وين لعبنا ضد الجمهورية الصحراء الغربية. ان شاء الله نزيدوا نكثروا المقابلات هذه ونوجهوا صوره ونشرفوا البلد الجزائر ان شاء الله.